قالوا عني مات، وقالوا تكفن، وقالوا عني سافر، وقسم قال احسن، وقسم ضعفان قالوا، قسم قال اسمن، وقسم يحكي عدل والثاني مبطن، وقسم بس تلتفت قنقن. الدنيا بخير يا اخوان، الدنيا بخير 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 يا اخوان، وصدقوا الجايات احسن. الدنيا بخير يا اخوان، وهاي الشائعات. الغربة هدت كل قواي، كل قواي، وتذكرت صوتك وراي. يا حبيبي يمتى ترجع؟ اروح فدوة للعراقاني. يا حبيبي يمتى ترجع؟ باقي انا بانتظارك. يا حبيبي يمتى ترجع؟ بضحكة وبدمعة انتشارك. هذا صوتك حرك بروحي المشاعر، هذا صوتك ما كنت بي اني شاعر.